نقول خويا، surtout البارح كان الكريكري خويا. قول والله. السحور. فيها ال 4. السحور خويا، السحور. كيفاه سامحني توصل تما تعاود الدور. انا راكب معاه في طوموبيل، والله العظيم. هو واش قال لي؟ قال لي شفت هذا البوليسي هو صاحبه، دوك ندورهم، والله العظيم غير دورها. يدور زيد عمار. يعني باش نقول لك ال joueur يوصل يدوروه ما يمركيش. البارح جابوا، البارح انا على بالي في الكاميرون السينيغال sont très forts في السحور، والله غير جابوا البارح les grands grigrieurs. وسحور. les grands سحورور، les grands سحورور جابوهم البارح باش.